فين الابتسامة يا سعدي؟ انتي سالمة مرت عمي، هاتي ايدك لبوسة. الله يرضى عليك، ان شاء الله سنتي الجاي بشوف على ايديك صبي يا حق. ان شاء الله مرت عمي، الله يوفقك، ادعي لي بهالايام الفضيله. تقبريني انا دائما بدعي لك، بس انتي كمان صفي نيتك، حاجه حاطه دابك داب سلفه خالد وملحقتي على الدعسه. مالك علي يمين، مالك علي يمين، اني بحبه لسلفي خالد مثل لو كان اخي من امي وابي. حرام تكذبي بهالليالي الفضيله لك سعديه. مو انت المتوته موصله لعمر انه خالد ما رضى يروح يجيب لنا ضيافه وقت اللي اجت لعنا ام حاتم مرت المختار هي وبناتها مشان يباركونا بالشهر؟ خليتي ياكل كف مثل طبق الجمر. ايش بدك يعني كذب يا مرت عمي؟ ابن عمي سالني شو ضيفتوا الجماعه؟ قمت انا قلت له كاسه تمر هندي وفنجان قهوه، قام قال لي ليش ما قدمتوا لهم ضيافه تليق فيهم؟ قمت انا قلت له كانت خالصه من عندنا الفاكهه والحلويات والاكلات الناهيه، قام قال لي وليش ما بعتوا خالد يجيب لكم شي ضيافه؟ قمت انا قلت له طلبت من خالد، قام انتتر بوشي وما رضى يروح يجيب. الله يصلحك على الحكي، ما بقول له هيك ولي على طولي صار شب كبير. صراحه بصراحه مرت عمي بدون زعلها خالد عنيد كتير. عنيد ولا يسر، يمين وعظيم ما يمد ايده عليه تاني مرة لأخده اطلع من هالبيت. وصلي هالحكي لجوزي. لا تقبريني مرت عمي، الله يخليكي تشكلي قاسي، لا تخلي قلبك يتقل علينا بهالأيام الفضيلة. خلاص بوعدك آخر آخر مرة بوصل حكي لجوزي. خلاص بسيطة بسيطة منشوف.